اوكي، الآن بدنا نحكي عن ال impedance review. اوكي. طبعا ال impedance مهم كثير لل RF amplifiers ولل RF بشكل عام، لأنه بنحكي عن tuned circuits. اوكي، بالنسبة لل impedance review يعني حكينا المرة الماضية وحكيت لكم عشان تكون المحاضرات مرتبات راح أعيد بعض الكلام من المحاضرة الماضية ونكمل عليها. بالنسبة للإمبيدنس، اوكي، طبعا عادة نحن متعودين كلمة resistance. اوكي، الإمبيدنس ممكن يكون complex، ففيه resistive part و reactive part. فطبعا واضح انه resistor بس بعطينا pure resistance، الإمبيدنس للresistor. اما بالنسبة للكاباسيتور والإندكتورز بيطلع لنا impedance اللي هو جزء الإيماجينري بارت. اوكي، إذا كان عندنا resistor عندنا تيار IR أو voltage VR على هذا الريزيستنس، الإمبيدنس نسميه ZR equals R، نفس الريزيستنس value. الآن بالنسبة للكاباسيتور عندنا هنا IC أو VC. طبعا لازم يكونوا هذول AC signals. يصير عندنا impedance يعتمد على هذا الفريكونسي. okay. ف ZC equals 1 over J omega C, which equals to negative J over omega C. فهون عندنا frequency dependence omega, which equals to 2 pi F. okay. بالنسبة للكاباسيتور كل ما زاد الفريكونسي كل ما قل الامبيدنس. okay. قل الامبيدنس تقدر تتخيلوا زي كأنه عندنا resistance أقل، بصير عندي تيار أكبر يمر okay. نفس الفولتج. الآن بالنسبة للإندكتور العلاقة معاكسة للكاباسيتور. إذا عندنا هون IL أو VL، ZL equal J omega L. فالإمبيدنس هون بيزيد مع الفريكونسي. بنقدر نتخيل طبعا هون إذا ما عندنا فريكونسي عندنا DC، اوكي، نقدر نعتبره زيرو للفريكونسي. طبعا هذا بصير عندنا الامبيدنس انفينيتي، بصير هون عندنا open circuit. العكس بالنسبة للاندكتور. اوكي، إذا كان عندنا هون زيرو بصير عندنا الامبيدنس يساوي صفر. إذا كان عندنا zero frequency فبصير زي كأنه short circuit هون. okay. وحكينا omega equals 2 pi times F. F is a frequency in hertz. وطبعا ال angular frequency omega is in radians per second. وبالنسبة للimpedances طبعا اليونتس بيضلوا in ohms. اوكي، الآن بدنا نحكي عن الرياكتنس. هذا الجزء المضروب في الجي اللي هو الجزء الإيماجينري، لكن هذا كقيمة بدون الجي. فللكاباسيتور بنسميه XC equals 1 over omega C, which equals to 1 over 2 pi times F times C. بالنسبة للإندكتور XL equals omega L, which equals 2 pi F times L. okay. فهذا فقط المضروب بالإيماجينري part بالنسبة للإمبيدنس بنسميه reactance. اوكي، الآن بالنسبة للسيريز امبيدنس، إذا كان عندنا زي طبعا ننظر للامبيدنس من هذا الاتجاه. عندنا كل الكومبوننتس in series، عندنا resistor inductor capacitor. طبعا كونهم in series بغض النظر inductor capacitors، بس نحكي عن الامبيدنس بنتعامل مع الامبيدنسز زي الريزيستنسز. طبعا زي راح يساوي الامبيدنس للريزستور زائد الامبيدنس للاندكتور زائد الامبيدنس للكاباسيتور.
فعندنا Z equals ZR plus ZL plus ZC. اوكي، وهذا يساوي R طبعا بالنسبة للإمبيدنس للريزستور، هذا يساوي نفس الريزستنس، فهذا يساوي R plus J omega L minus J over omega C. اوكي، طبعا هون كتبنا الامبيدنس على شكل J ضرب الرياكتنس، فإن هذا يساوي R plus J times XL minus J XC. اوكي، الآن نقدر نطلع هنا J عامل مشترك بينهم، فبصير عندنا R plus J times XL minus XC. اوكي، فهذا الجزء هو الرياكتنس وهذا هون الريزيستنس. اوكي، الآن بالنسبة للريزونانس، الريزونانس بصير بس يكون عندنا الامبيدنس يصير pure resistance. اوكي، فكيف بدنا يكون الامبيدنس pure resistance لهذا السيريز نتورك؟ انه الجي، جزء الجي هذا يروح للصفر، J times XL minus XC. فبنقدر نساوي هذا الجزء بصفر ونشوف شو الكونديشن او شو الفريكونسي اللي هو resonance frequency اللي بيصير عندها هذا الجزء، يعني ال XL gets cancelled من ال XC. فإن J times XL minus XC equals 0. طبعا نضرب ال J على الجهة الثانية ونقسمها على الجهة الثانية بتضل صفر. فإن XL minus XC equals 0. ننقل XC للجهة الثانية بصير إن XL equals XC. الآن نقدر نعوض بدل XL بدل XC، هون عندنا أوميجا L وهون عندنا 1 over أوميجا C. اوكي، الآن نقدر ننقل الأوميجا لهذه الجهة والL للجهة الثانية، بصير عندنا أوميجا squared equals 1 over LC، أو هذه طبعا الريزونانس frequency condition، فأوميجا نسميها 0 تساوي 1 over the square root of LC. اوكي، بس الآن احنا بدنا نعوض عشان نصل للهرتز، عندنا 2 pi f squared equals 1 over LC، and فهذا يساوي f squared equals 1 over 2 pi squared times LC. نأخذ تحت الجذر لكل المعادلة نسمي f equals 1 over 2 pi times the square root of LC. وهنا عندنا السيمبل f naught، هذا نسبة للريزونانس frequency. برضه بنقدر نكتب الريزونانس frequency نسبة لأوميجا اللي هي أوميجا naught equals 1 over the square root of LC. okay. فعند هذا التردد راح يكون ال resonance frequency للسيريز network. okay. الآن عندنا مثال example 1. Determine Z, I, VC and the power dissipated by the circuit if F equals 5.5 megahertz. okay. فعندنا frequency تساوي 5.5 megahertz. بدنا نلاقي كل هذه المعطيات. okay. بعد هيك determine the resonance frequency، بدنا نلاقي شو resonance frequency، طبعا راح تكون قيمة مختلفة من هذه، وبعديها نلاقي الامبيدنس. طبعا الامبيدنس عند الريزونانس فريكونسي متوقع مباشرة انه يظل عندنا بس الريزيستنس فاليو، الاندكتور والكاباسيتور بيلغوا بعض، ونلاقي I و VC. okay. and the power dissipated by the circuit at the resonance frequency. okay. فاللي بدنا نلاحظ في عندنا اختلاف بصير عند الحسابات، بس يكون عند الريزونانس فريكونسي وعند أي فريكونسي ما حول الريزونانس. اوكي، خلينا نبلش في الجزء الأول. بدنا نلاقي زي الامبيدنس هون. طبعا المعادلة هذه Z equals R plus J times omega L minus 1 over omega C. طبعا نقدر احنا نلاقي الامبيدنس، ان نجمع الامبيدنسز مع بعض ليهم ثلاث
شرط نحفظ هذه المعادلة. هذا يساوي 10 plus j times، لأن إن الفريكونسي عندنا 2 باي times 5.5 times 10 to the 6 هذه للميجا هرتز، 5.5 ميجا هرتز times الإندكتنس 10 مايكرو هنريز و 10 times 10 to the negative 6 minus لأن 1 over omega c 1 over 2 pi times 5.5 times 10 to the 6 times راح يكون الاندكتور أو الكاباسيتنس له 100 بيكو فارادز، فهون عندنا 100 times 10 to the negative 12. فالبيكو 10 to the negative 12. هون بطلع عنا الامبيدنس يساوي 10 plus j times 56.2. إذا كتبناه بالفيزر هذا يساوي 57.1 with an angle of 80 degrees ohms. فدايما بس نحكي عن الامبيدنسز بيطلع لنا القيم في الاومز. طبعا بالنسبة للفيزر كيف نطلع الفيزر من الريكتانجولار فورم هذا؟ الماجنتيود هون اللي هو 57.1 هذه بتكون 10 squared plus 56.2 squared، بناخذ تحت بناخذ الجذر لهذه القيمة يعني under the square root طلع لنا الماجنتيود. بالنسبة للانجل بناخذ الانفرس تانجنت للمضروب الجي تقسيم الاكس. فراح يكون نيجاتيف الانفرس تانجنت ل 56.2 divided by 10. وكونه الاثنين قيم موجبة هون بنكون في الفيرست كوادرنت، يعني لازم نهتم إذا بنستخدم الآلة حاسبة إن نحسب الفيزر لازم نعرف بأي كوادرنت احنا هون. لأنه راح يطلع لنا نفس القيمة لو كان نيجاتيف 10 minus j 56.2 راح يعطينا نفس الزاوية في الآلة الحاسبة، لكن واقعيا احنا بعيدين عنها 180 درجة، لأنه هذا القيمة هون راح تظهر في الكوادرنت الأول، بينما السالب سالب مفروض تكون في الكوادرنت الرابع أو الثالث the third quadrant. الآن بدنا نلاقي I equals V over ZC. عندنا الآن ZC وعندنا V equals 10 volts RMS. ف 10 over 57.1 with an angle of 80 degrees equals 175. طبعا هون in volts هون in ohm راح يطلع لنا 175 milliamps with an angle of negative 80 degrees. طبعا بدنا نلاحظ الفيز انجل هون نتعامل معها زي الاكسبوننشال، فاكسبوننشال تحت موجب إذا طلعناه لفوق اللي هو الأس بده يصير سالب، فعندنا نيجاتيف 80. يضل عندنا في سي بالأخير، ففي سي الفولتج هذا راح يساوي التيار اللي هو اي ضرب الامبيدنس زي سي، هذا يساوي 175 milliamps with the angle of negative 80 degrees times 289.4 with the angle of negative 90 degrees. طبعا هذه القيمة بتيجي من 1 over 2 pi times 5.5 times 10 to the negative 6 times 100 times 10 to the negative 12. طبعا هذا times j، الجي هي 90 درجة بس عشانها 1 على j تطلع لفوق بتصير سالب j أو سالب 90 درجة. هذا يساوي 50.6 volts with an angle of negative 170 degrees. The power then dissipated by the circuit equals I squared times R. هذا يساوي 175 ملي squared. يعني هون إذا بدنا نحسبها لازم تكون ضرب 10 للسالب 3 بعدين تربيع ضرب 10 اللي هو الريزيستنس value، لأنه power dissipation هون بنحكي عن
power dissipation داخل الريزستور. اوكي هذه تساوي 306 ملي واتس. اوكي فهالقد عندنا power dissipation في الريزستنس. إذا هذا الريزستنس كان لود هون لأنهم parallel series مع بعض فبنقدر نبدلهم نعتبره هون لود. هالقد وصل لهذا اللود. الآن خلينا ننظر في الحالة الثانية إذا اشتغلنا عند الريزونانس frequency. F naught equals 1 over 2 pi times the square root of LC, okay, which equals to 1 over 2 pi times the square root of 100 times 10 to the negative 12 اللي هو البيكو hertz times 10 times 10 to the negative 6 اللي هو المايكرو هنريز. هذا يساوي 5.03 ميجا هرتز. okay. أو في الانجلر frequency omega naught equals 31.6 mega radians per second. Okay. فهون عندنا the resonance frequency 5.03 megahertz. الحسابات اللي سويناها قبل شوي كانت حول ال 5.5 ميجا هرتز. اوكي فبعيدة تقريبا 500 كيلو هرتز عن الريزونانس فريكونسي. الآن خلينا نشوف الحسابات بالريزونانس فريكونسي. اوكي فطبعا الامبيدنس هون بس لإثبات إنه بالأخير بضل عندنا 10 أوم. اوكي هذول بيلغوا بعض عند الريزونانس. راح يكون عندنا J316 minus J316. هذا جاي الامبيدنس من الكاباسيتور. هذا الامبيدنس جاي من الاندكتور. لغوا بعض ضل عندنا 10 ohms اللي هو pure resistive. okay then I equals V over Z, which equals to 10 divided by 10, which equals 1 amp. okay ونلاحظ الفرق بالتيار الآن عندنا 1 amp داخل الدائرة. VC equals I times IC ZC sorry. هون عندنا 1 amp ضرب له الامبيدنس لل capacitor هو يساوي 1 over أو negative J over 5.03 times 10 to the 6 times 100 times 10 to the negative 12. okay فطلع لنا 316. okay والانجل negative J راح يكون negative 90. هون عندنا VC equals 316 volts. okay with a phase angle of negative 90 degrees. الآن بالنسبة للpower PR equals I squared times R, which equals to 1 squared times R, which is 10 يساوي 10 واtt. okay فإذا كان هذا load هون خلينا نقول وصل للresistance 10 واtt عند الresonance frequency مقارنة مع القيمة اللي في الملي وات اللي لقيناها قبل شوي. okay اللي هي حول 300 ملي وات. في فرق بين 10 watts و 300 ملي واتس. هذه جراف لو بدنا ننظر للتيار اللي بيمشي في الدائرة هون عند الريزونانس فريكونسي بتكون الماكسيمم بعدين بتصير ينزل كمان مرة. كيف بنقدر نتخيل إنه مع زيادة الفريكونسي هون أول شي بيكون هذا شورت سيركت هذا بيكون اوبن سيركت. في تردد بنصله بصير هون عندي بقل الامبيدنس بصير عندي يمر تيار. اوكي من هذا بصير يمر تيار لحد ماكسيموم بعدين هذا بصير هاي امبيدنس بصير ينزل قيمة التيار لحد ما يرد يسوي هون اوبن سيركت. اوكي فهذا ليش في عنا اندكتور كاباسيتنس بينهم بصير عنا ريزونانس فريكونسي هيك. اوكي الآن بدنا نحكي عن مفهوم اسمه ال quality factor Q. The quality factor Q is defined as the ratio of maximum energy stored in the capacitor
or inductor to the energy lost in the resistance per radian of RF current. Okay. فهو quality factor. احنا بنستخدم له أكثر من شغلة، لكن تعريفه بهذا الشكل. فكل ما كان Q أعلى كل ما كان أفضل. For a series impedance, okay, the quality factor، طبعا هذا ال quality factor بس بصير عند ال resonance frequency. Okay. فهذا ليش Q equals XL over R بالنسبة للدائرة or XC over R بالنسبة للseries impedance. Okay. ال parallel impedance راح يكون عندنا الوضع مختلف. Okay. أو ال Q مختلفة. Okay. فليش بنقول XL over R or XC over R؟ لأنه XC و XL متساويين عند ال resonance frequency. We can relate Q and the bandwidth by، يعني إن معادلة تربط الباندويث للسيركت مع الquality factor. الباندويث BW equals the resonance frequency divided by the quality factor. Okay. For the last example، المثال الماضي، طلع لنا ال Q اللي هو هون عندنا XC أو XL عند الريزونانس، طبعا الجزء الثاني يعني فرع B 316 تقسيم اللي هو 10، يعني هون عندي resistance هون عندي XL أو XC، هذا يساوي 31.6. اوكي. فالباندويث لهذه السيركت راح يكون الريزونانس frequency 5.03 megahertz divided by 31.6 which equals to 159.2 kilohertz، وهذه بتكون حول ال resonance frequency. اوكي. الآن بالنسبة لل parallel impedance، زي ما احنا شايفين عندنا كل ال elements in parallel مع بعض، بدنا نلاقي نفس الاشي ال resonance frequency اللي راح نلاحظه انه resonance frequency ما بيختلف ما بين ال series وال parallel. اوكي. في عندنا اختلاف في ال quality factor. اوكي. بالنسبة لل parallel impedance، هون عندنا هذه الدائرة Z، إذا نظرنا للإمبيدنس من هذا الاتجاه in parallel R مع C مع L، فعندنا ZR in parallel مع ZC in parallel مع ZL بهذا الشكل. اوكي. طبعا نقدر نحسبه بأكثر من طريقة. أنا دائما بحب أستخدم ضربهم على مجموعهم كل اثنين مع بعض. اوكي. هون عندنا R، طبعا هون ال resistance هو نفس ال impedance للريزستور، عندي R ضرب ZC على R زائد ZC، وهون parallel مع ZL. أنا بدي أدخل ال parallel، هذا راح يكون هذا الريشيو ضرب هذا الريشيو على هذا الريشيو ضرب زائد هذا الريشيو. okay. هون عندي R times ZC divided by R plus ZC times ZL divided by RZC divided by R plus ZC plus ZL. okay. فهذا هون بيكون ال combination لكل elements، الثلاث elements parallel مع بعض. اوكي. الآن نقدر نسوي بعض ال simplification للإيكويشن. يعني نقدر نضرب فوق وتحت ب R plus ZC. اوكي. في هذا الشكل. فإذا دخلنا هذه هون بتظلها مضروبة R plus ZC، دخلناها هون راح يروح هذا الجزء مع هذا الجزء. نفس الكلام هون من فوق راح هذا الجزء يروح مع هذا الجزء، فبظل عندنا RZC ZL من فوق، وتحت راح يكون RZC plus ZL times R plus ZC. okay. يمكن الآن عوضنا القيمة ل ZC و ZL، فعندنا ZC is negative J over omega C times J omega L. okay. وهون نفس الاشي حطينا عوضنا بدل ZC و ZL. اللي بدنا نلاحظه هون هذه الأوميجا بتروح مع بعض
J ضرب J راح تصير سالب 1 لأن نعرف ال J هو ال imaginary number is the square root of -1 فJ تربيع راح يكون -1 فبتروح مع هاي الإشارة ضل عندنا هون RL divided by C هذا الريشيو اللي فوق. تحت طبعا هذا الجزء نفس الكلام هون في عندي نيجاتيف ساين فالجي مع الجي بتصير جي تربيع بس اللي هي سالب 1 بتروح مع هذا السالب وهذه الأوميجا مع الأوميجا بروح فضل عندي هون L over C. هون بنلاحظ في عنا عامل مشترك بينهم اللي هم R. اوكي خلينا نشوف هون كيف نسويهم. فزي ما حكينا هذا الريشيو ضل هون وهذا الريشيو من هذا الجزء لأن هون أخذنا عامل مشترك الجي نقدر لو بدنا ناخذ كمان عامل مشترك الR بضل عندنا R أوميجا L minus R divided by أوميجا C. okay. لأن لو ضربنا الجزئين فوق وتحت ب C over L okay. اللي هو معاكس هذا المضروب هون زي كأني ضربت بواحد فهذا الجزء بروح مع هذا الجزء بضل عندي هون R هذا الجزء بروح مع هذا الجزء بضل عندي هون 1 بلس هذا بده يدخل في هذا الجزء اوكي فهون بده يصير اوميجا سي ماينس 1 over اوميجا ال اوكي بهذا الشكل. طبعا هون طلعنا R over L كعامل مشترك بين الجزئين هذول كونه هون ما في عندي 1 over L ضربنا L من فوق اوكي زي كان عندي L over L طلعنا R over L عامل مشترك هون ونفس الاشي هون اوكي. الآن اوكي رجعنا رجعنا اوكي ما بتفرق اذا طلعنا هذه عامل مشترك او لا هون بالنسبة لهذه المعادلة. اوكي ف اوكي فالآن حتى يكون عندنا resonance لازم ما يكونش عندنا الجي يكون عندنا pure resistive أو number هون. فمنلاحظ إنه هذا الجزء لو كان يساوي 0 بضل عندنا R على 1 أوكي فهون بنساوي في الصفر عندنا JR times omega C minus 1 over omega L اوكي طبعا احنا طلعنا قبل 1 over L هون عامل مشترك وضل هون عندي L اوكي وهذه ال L بتروح فما بتفرق لانه بدي اضرب هذا الجزء في الجهة الثانية هون فبضل عندي omega LC minus 1 over omega equals 0 اوكي هي نفس الاشي بالاخير. فعندي أوميجا سي equals 1 over أوميجا L إذا نقلنا هذا الجهة الثانية وهون بدنا نضرب أوميجا هون نضرب سي هون بدنا نلاحظ إن بنصل لنفس المعادلة للسيريز أوكي هي أوميجا squared equals 1 over LC أوميجا naught equals 1 over the square root of LC أو الفريكونسي العادي F naught equals 1 over 2 pi times the square root of LC. فالريزونانس فريكونسي للسيريز وللبارallel نفس القيم. الآن بالنسبة للبارallel resonance quality factor Q راح تكون معاكسة للسيريز ففي السيريز عندنا الرياكتنس على الريزيستنس في البارallel راح يكون الريزيستنس على الرياكتنس فهون عندنا Q equals R over XL or R over XC زي ما حكينا XL في الريزونانس تساوي XC. الآن بدنا نشوف مثال على ال parallel network. Okay. Determine F naught اللي هو resonance frequency Q and Z at 16 kilohertz below resonance. Okay. فهون بدنا يعني هذا زي كانوا جزئين بدنا نلاقي ال resonance frequency
بدنا نلاقي الكواليتي فاكتور عند الريزونانس فريكونسي، وبعدين بدنا نلاقي الامبيدنس. طبعا واضح هون الامبيدنس زي عند الريزونانس فريكونسي راح يكون 10 كي. اوكي. لكن في السؤال هون بدنا الريزونانس، بدنا الامبيدنس زي عند 16 كيلو هرتز تحت قيمة الريزونانس فريكونسي، يعني أقل من الريزونانس فريكونسي ب 16 كيلو هرتز. اوكي. خلينا نبلش. resonance frequency F naught equals 1 over 2 pi times the square root of L times C. طبعا هون عندنا L اللي هي 100 microhenries، 100 times 10 to the negative 6 times C اللي هو 400 picofarads، 400 times 10 to the negative 12. فإن ال resonance frequency equals 795.8 kilohertz. الآن بالنسبة لل quality factor راح يكون R divided by XL أو XC. طبعا XC أسهل نحسبها، XL أسهل نحسبها. فإن Q equals 10K يعني 10,000 divided by 2 pi times the resonance frequency اللي هو 795.8 times 10 to the 3 للكيلو هرتز times 100 times 10 to the negative 6 اللي هو المايكرو هنريز. هذا يساوي 20. فالquality factor 20. الآن بدنا نلاقي الامبيدنس. هذا لو بدي الاقي الامبيدنس at resonance راح يكون 10 كيلو هرتز. الآن بدنا نلاقي الامبيدنس at 16K below resonance. فالفريكونسي راح تساوي 795.8K minus 16K. هذا يساوي 780 تقريبا 780 كيلو هرتز. اوكي. فبدنا نلاقي الامبيدنس عند هذا التردد. Z equals، طبعا بنقدر نسويهم يعني نطلع الامبيدنس لهذا، نطلع امبيدنس لهذا، نطلع امبيدنس لهذا، ونلاقيهم كلهم parallel مع بعض. وأنا في المثال استخدمنا نفس المعادلة النهائية اللي وصلنا لها في حل الريزونانس. هذا يساوي الريزستور 10K divided by 1 plus J times R اللي هو 10K times هون عندي أوميجا C minus 1 over omega L. Okay, فهون عندي 2 pi times 780 times 10 to the 6 times 400 times 10 to the negative 12 minus 1 over 2 pi times 780 times 10 to the times 10 to the 6 times 100 times 10 to the negative 6. فهذا بتروح مع هاي، بضل عندنا بس هذول الأرقام مضروبين مع بعض. اوكي. فهون بتطلع عنا بالأخير هون قيمة، يعني 1 زائد J ضرب قيمة، وهون عنا 10. كيف في هذا الشكل؟ فعنا 10K divided by 1 minus J times 0.812. طبعا نقدر دائما ما بنكتب ال imaginary number في هذا الشكل، لازم نحوله في هذا الشكل اللي هو 6 plus J times 4.9 kilohertz، أو نقدر نكتبه في phasors 7.76 kilo ohms with an angle of 39.1 degrees. أسهل طريقة إن نحول هذا لفيزر وهذا لفيزر، ونقسم القيم الماجنتيودز على بعض، وننقص الانجلز من بعض. طبعا هون الانجل راح تكون 0، وهون بتطلع انجل سالبة، فبس تطلع لفوق بتصير موجب. هذا ليش عندنا موجب 39.1. الطريقة الثانية إن نضرب الكومبلكس conjugate، يعني هذا بنضربه في 1 plus J 0.812 divided by 1 plus J times 0.812، فبتصير زي كأني بضرب بواحد، فما بغير شأنه. فبصير هذا الجزء مع الزائد مضروبين في 10 فوق، ومن تحت بتصير 1 تربيع زائد 0.812 تربيع. اوكي. بيطلع عندي قيمة
رقم حقيقي من تحت بتقسم على الأفرع اللي فوق وبنصل لهذا الشكل. اوكي، المحاضرة الجاية رح نحكي عن ال lead lag network، بعدين نحكي عن ال RF amplifiers.